شيخ، حلمت ان عندي 3 قطط. نعم. اثنين يشبهون بعض، لونهم ابيض وشعرهم كثيف، شيرازيين. بس الاعمار متوسطة، يعني مو القطط الكبيرة للتزاوج ولا هي صغيرة كتن. كان اعمارها وسط. يسلمك. آه يعني قطتين قالوا لي انا فلان، يمكن واحدة منهم قالت لي انا خالد، ثانية قالت لي انا راشد، ما اذكر. بس القط الثالث كان مختلف عنهم، وما له شعر كثيف، كأنه قط عربي مخطط نفس النمر انت بال... بالطول. انت انت بالحقيقه عندك قطط في المنزل؟ لا. كم؟ أيوة، قال لي أنا يوسف، أنا يوسف، أنا يوسف، كان يأشر على صدره ويستجديني، يعني كأنه يبي شيء مني، يقول لي أنا يوسف، أنا يوسف، أنا يوسف 3 مرات بس، وصحيت. طيب، أيوة. كم ابنائك الله يصلح؟ ذكور كم؟ عندي 3. واللي رايتيهم في المنام كم؟ 3. اولادك. يتكلمون على أساس أنهم قطط في الحلم. هو دائما هذه المنامات على شكلين، اما عبرت بالجن او عبرت بالانس، ولذلك في قاعده للجن كيف نصرفها الى الجن وكيف نصرفها للانس. في المنام تصرف الى ابنائك ال3، اسال الله عز وجل ان يصلح لك ما اعطاك يا رب. أنا عندي لكن عندي توأم يشبهون بعض، عندي توأم. يا رب يصلح لك ما اعطاك. أي، والولد الله هذا يمكن الكبير اللي قال لي أنا خلاص. يوسف. يا رب يا رب يا رب يصلح لك ما اعطاك، ونسال الله ليش عز وجل. يقولون يعني أنا يوسف، أنا يوسف؟ كان يأشر على صدره، يعني يستحنني، تحنن لي، يعني أنا ما يوسف. هو وربما ان واحد من الثلاثه يقع لمظلمه من اخوته، استودعك الله، يصلح لك ما اعطاك، مع السلامه. يا شيخ أنا حلمت في شاليه كذا وجمعة مع خواتي وكلهم جالسين على أكل، لكن أنا زعلانة ليش يعني كلهم يأكلون وما حد قال لي تعالي كولي معانا. وأنا أمشي يا شيخ ورا كان يعني الشاليه شبابيك الشاليه من ورا من برا يعني، وأتمشى لحالي يعني عادي، عندي وضع يعني كاتمة كل شيء بقلبي يعني ما عاتبت بين خواتي وكذا، قلت هني يعني ليش ما تجلسوني معكم، ساكتة. ويا شيخ وألقى زي الكور على الشباك، أخذها أشمها وأرجعها، ريحتها تجنن يا شيخ، تبلي ريحتها، وظليت طيب ماسكتها ورجعتها لمكانها. شوي جت مرة يعني مجهولة هي، عرفت يعني تنقل كلام، عرفت تاخذ الكلام وتنقله كأنها مجهولة، كأنها أعرفها كذا يعني، مو مبين مو متضح لي بالمنام. بس انا ودي شوي شوي عشان افهم. كيف؟ الحين خواتك كانهم في شاليه وكانك جيتيهم في الشاليه، هكذا أيوه المنام أيوه ونقار علوم مر عليكم. أيوه. طيب وش صار مع نقار علوم؟ تعرفين شيخ نقار العلوم كأنه ذا؟ شوي اللي وأنا رجعت الكور اللي فيها ريحة، ريحتها طيبة حلوة، رجعتها مكانها على الشباك، عرفت في على الشباك من برا في كور لها ريحة حلوة يا شيخ، وشميتها وظليت أشم فيها وشوي ورجعتها كور ايش؟ ورجعت. كيف؟ الكور كور العاديه معطرة، ذي؟ اي كور عادية لونها كذا زي السماوي، طيب محطوطات على الدريشة، أخذتهن أشمهن ورجعتهن، لكن ريحتها طيب كانت حلوة حلوة مرة يا شيخ. طيب وبعدها رجعت أدور ولدي كبير وأسأل أقول لها وين، كنت أتهاوش مع أختي الصغيرة، طيب ما كذا بس النقاش مو واضح، عرفت. طيب واروح اسال قلت وين، على انادي اقول وين نايف، هذا ولدي كبير. الا طيب شوي انه يطلع لي يطلع ولدي من نفس المره اللي كانت تمشي وراي وتعطيني سوالف وعلوم، طيب. الا تقول هذا غيرت، قلت لها ليش تغيرين مغير ملابسه، من هو؟ قالت قلت لها ليش تغيرين ملابسه، قالت غثني. لما اخذت ولدي ومشيت تقول اف بغى يموت بين يديني، وانتهى الحين. متى رايتي؟ والله يا شيخ قبل 3 أيام كذا 4 أيام. خواتك اللي موجودات أيوه
بينك وبين أحد منهم خصومة؟ لا أو يا شيخ خلاف؟ مو خصومة، ها. لا بس عرفت شلون يعني لما يكون في بقلبه يعني أعرف إنهن متضايقات مني، لكن أنا ماني فاهمة وش السالفة لا كذا. لا، في وحدة تنقل علوم، في وحدة تنقل علوم بينك وبينهم، من هي؟ إي والله يا شيخ أعرفها، من هي دي؟ أختي. الله بعد. يصلحها، الله يصلحها. اسمعي، هذه خواتك، أيوه. وأصلحي ما بينك وبين خواتك، والإنسان يتعوذ أيوه. من الشيطان، وأسأل الله عز وجل أن يصلحك ويحفظك. أنت باين عليك أنك يعني الإنسان أحيانا تلتمس من صوته أنه في مخافة من الله عز وجل، فأسأل الله أن أي يحفظك. والله يا شيخ. الله هذا يسعدك. رحمك، هذا أيوه. يعني هؤلاء خواتك، فلا تلقين أيوه. لحد بال ولا تسمعين. حتى لو جت وحدة يعني انتبهي، سواء من أبشر. خواتك ولا من غير خواتك، اللي توصل لك علم وتاخذ أيوه. علومك وتوصلها هنا، لا عاد تعطينها أي وجه. والله. أي ودقي على والله أبشر إن اختك، شاء الله. ودقي على اختك هذه، وعزميها على قهوه أيوه. واستضيفيها عندك، أبشر. خلاص. أبشر. وابقعي دابر هالحدسي وهالينقل هذا نقال العلوم ده ما نبغاه. أبشر والله أبشر سعادتك. الله المستعان، الله يسعدك ويرضى عليك طيب يا ويسعدك شيخ الجنة بسألك، والوجه. ولدي مبدل ملابسه وشو؟ لا لا لا، ما عليك، المنام كله يخصك ويخص العلوم اللي حاصله والبر بس. الله يسعدك. الله. شوفوا يا جماعه، ترى احيانا سبحان الله اللي ينقلون هالعلوم مشكلتهم مشكله، اللي يخربون هالبيوت، نسال الله العفو والعافيه. لا عاد تعطونهم وجه. يقولون بالياس ليش تزعل؟ بالله ما يضيق صدورنا من هذه المنامات وهذه الاشخاص اللي يعني يجي يسولف مع هذا ويشتت الاسره. لو سمحت، حلمت قبل سنة أوري زوجي بطني بقعتين كده زي البهاق، زي بقعتين زي البهاق كده. نعم نعم. صحيته من النوم ووريته إياه، وبعدها صحيت. أسألك سؤال، أبشروا إذا يطلبون رابط في الصدقات أبشروا. أنا بسألك سؤال. أيوه. في نسبكم، في أبوك، إخوانك، خواتك، خوالك، أعمامك، خالاتك، عماتك، في عرق يعني فيكم بهاق؟ لا. زوجك شلون بشرته؟ أسمر حنطي. المنام متى رأيتيه؟ قبل سنة شوي، أكثر كمان من سنة. والحقيقة ما ظهر فيك شيء؟ لا. المنام يدل على ملابس. قالوا علماء التعبير وربما عبر البهاق أو البرص بالملابس الملونة. صلى الله عز وجل يحفظك يبارك فيك. أما إذا رأيته بياضا فربما يكون أبيض، وأما إذا رأيته ألوان فربما أن يعبر ملونة، والعلم عند الله. وأحيانا يعبروا إذا طيب بس نكتفي يعني. الله أعلم. نعم. والبعض من أهل العلم قال من رأى فيك هذا الشيء لربما أن رأى فيك عيبا. نعم. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله. حلمت قبل فترة ممكن 3 أسابيع كذا خلاص. إنه الله يسعدك. كنا نعم. في مكان، كنت في مكان كذا وكانوا ينادون بالأسماء توزيع جوائز. نعم. مر كذا اسم، فقلت يا ربي أفوز لو ب5 ريال. فعلى طول بعدها نادوا اسم الثلاثي، فجاتني رهبة ربي اسمعني واستجاب بسرعة. فما كان مداني أطلع، كني كنت لابسة بيجامة متلحفة بالبطانية. قلت له ما مداني أطلع أخذ الجائزة. شخص هناك واقف قال مو مشكلة. فدخلت بنت صغيرة وجابت لي كيس أبيض، بس انتهى. دعاء استجاب إن شاء الله يا رب. الله أعلم.